السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام سيدنا. الله يجبر مصابكم ونعتذر. حياك. بولها بدون اعتذار، بولها الله يشافي الوالده. الله يشافي الوالده سيد. الله يطول عمرك. اخذ عبره يا ابن ادم من مسير الموت، اخذ عبره يا ابن ادم من مسير الموت، الضوء هناك يضيع الهوى شلون يفوت. اخذ عبره يا ابن ادم من مسير الموت، الضوء هناك يضيع الهوى شلون يفوت، وترى تعرف العزيز بشيلة التابوت، ترى تعرف العزيز بشيلة التابوت، تقول مصعدين على الهزل من قد كسر اخوان عليه. الله الله سيد. قلنا هذا. والله لا محمد. الله يطول عمرك سيدنا. كلش براحتك مولانا. تقول مصعدين على الهزل من قد كسر اخوان عليه، اليوم اختلف عنهم ما اريد ارثيك، اليوم اختلف عنهم ما اريد ارثيك، جيتك مختت وبالشعر راح اهجيك. تسلم مولانا. اليوم اختلف عنهم ما اريد ارثيك، جيتك مختت وبالشعر راح اهجيك، يا بلكت تنتفض ذيك الحرور البيك. الله الله. اليوم اختلف عنهم ما اريد ارثيك، جيتك مختت وبالشعر راح اهجيك، يا بلكت تنتفض ذيك الحرور البيك، يا سيف ما رضيت الخنجر يحاكيك. اليوم اختلف عنهم ما اريد ارثيك، جيتك مختث وبالشعر راح اهجيك، يا بلكت تنتفض ذيك الحرور البيك، يا سيف ما رضيت الخنجر يحاكيك. ها غيابك دشت خنجر بايج، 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 ها غيابك دشت فوقه فوقه بايج، ها غيابك دشت خنجر بايج، والزنجار قراب علي وغيابك دشت خنجر بايج، والزنجار.